خلي نفسك في مكاني لو ثواني وانت تعرف شنو يعني الانهيار، صير شنو تريد. طيب لو اناني مو مهم، المهم عيش اللي صار. لما تشعر انك انت عنك انت مختفي، شي يصير بيك؟ ولما انت فجأة تلقى اوفى ناسك مو وفي، شي يصير بيك؟ ولما انت تشوف اكبر حلم باحلامك قدام عينك ينهدم، شي يصير بيك؟ ما تنصدم؟ ولما انت تكون حاكم كل ايامك وبلحظة وحدة وحدة تنهزم، شي يصير بيك؟ ما تنصدم؟ شي يصير بيك لما انت تشوف بالقوة نصيبك مو إلك ما تنكسر؟ ولما انت تشوف كل السبب باللي حصل اجاك وهو مبتسم بكل برود وبكل شماتة يسألك شبيك زعلان؟ ما عاش منه زعلك، ما تقلي منه زعلك، شي يصير؟